أكبر مودف من تزوج شاعره، إن الحياة في قربها جنة ونار، تجعل الدنيا أمامك سابرة وتدخلك لا قد نوجح للحمار. مثل الثعالب في المقالب ماكره، تصوم في صنعاء وتفطر في ذمار، لا يمكن أن تصبح أمامك خاسرة، فوبه الربح الجيب حقك والضمار. لسانها صاروخ يسقط طايره، متعودة دايم على كثر الهدار، في كل وادي باتراها حاضرة تحكي وتتكلم على من جاء وسار. أرق وأطيب من بنات القاهرة واخطر من الأنبوب عند الانفجار. وإن كان عقلك فيها أكبر ذاكرة، فعقلها يقف في نفسه ذكار، ترقدك بدري وتمسي ساهرة، والصبح تصبح ما تلاقي لك فطار، ما تدري إلا والفيوز الدامرة قد أنت في الحارة تراجم بالحجار، إما تفكر في عذاب الآخرة ولا تفكر بعدها في الانتحار. يا سعد قلبه من تزوج شاعره، يعيش في راحة وفرحة وازدهار، تحوي صفات وأوصاف روعة فاخرة، وتعيشك في المدح ليلك والنهار. دارس تهجمنا بأبيات ساخرة، وإحنا علينا الرد واجب باختصار. في نفسي يعرف ليش تقهر شاعره، وكيف ترضاها تعيش في انهيار. الشاعرة في الذوق روعة باهرة، وهي قوية ما بتقبل انكسار. يا ذيها الشاعر جعل لك قادرة، تفحص عظامك لا تبقي لك أثار. ليش تهاجمنا وأيش الظاهرة ذي خلتك تعلن علينا الانفجار؟ ما ذنبنا لو قهركم من ماكره، صوب لها نقدك عليها باختصار. رد الشاعرة نجمة عمران على الشاعر